الخير، شلونكم؟ معقول اربعه ما في واحد منكم يبي عادي؟ لا يلا شلونك؟ انت لو كرعت في الشوم حتنزل صاله حديد. تحب البحر؟ اكيد. تعرف تغوص؟ لا. انت ايه؟ مش شايف نفسك ولا ايه؟ تسبح؟ اي اسبح. زين شلونك تسبح؟ بس دير بالك البس يسمونه الطفاحات، لان ترى ساعات مساكين الناس تشوف عضلي. طبيعي ولا نفخ؟ فدير بالك. عموما سؤال يقول ابن الحوت، الحوت لما يولد عنده ابن الحوت، زين هذا ابن الحوت الصغير كم لتر يحتاج من الحليب عشان يكبر؟ يلا قول صوت. ما تعمل حاجه يا عم بوشك اللي بين قوسين ده. ما انت قلت لك كم لتر قام يعانق الريال. يلا قول. ما فاصل ونعود. ابن الحوت كم لتر يحتاج في الرضعه الواحده من الحليب؟ كم لتر؟ سمعت بس بستعبط. ما اعتقد انه يمكن اقل من لتر بالرضعة الواحدة. بالرضعة كاملة ولا بال ما بيجمعش. هو 6 لتر. اشوفك في الاخرة بقى.